مرحبا فيكم بقناتنا. اليوم راح نعمل انبوكسينج لسامسونج جالاكسي جي 5. خلونا نفتح البوكس هلا. شوي تمت العملية بنجاح. في لزاق تاني. شلون تفتحها؟ سحب بالكيس هيك. عجون المعذرة، هي تطول، ما بعرف ليش. هاي فتحتها، هذا هو الموبايل. بس خلينا نشوف الشغلات اللي جوا البوكس بعدين نرجع للموبايل. هذا هيك يعني الذليل مثل ما بيقولوا عشان يفرجون شغلات على الموبايل. في معنا سماعات، عنا شاحن وكابل. هذا يعرف الكل شنو شو. في عنا بطارية. خلينا نحط هذول الشغلات على الطرف ونشوف الموبايل. هذا هو الموبايل، اللون وأبيض. بالنسبة للكاميرا، الكاميرا الأمامية 5 ميجا بكسل، والكاميرا الثانية 13 ميجا بكسل. خلينا نشيل هاللصقة. هذا كان الانبوكسينج. أرجو أعجبكم الفيديو، وإذا لا تنسوا اللايك والاشتراك بالقناة. مع السلامة.